على الاقل خلي حاجة غدوه عند ربي. قال يا ربي انا تبعت هذيك الطفلة لانها فاتنتني، الله غالب ما قدرتش نتحمل. قال يا ربي انا شربت الخمر لانه الله غالب كانت كاينه فتنة، وكانت كاينه قاعدة شابه هكا، والموسيقى والخضار والباربيكيو والعيه مخلطه. قال الله غالب انا تفتنت. او تقعد تحت زيتونه في اوت وانت تسهد على الزوج تاع المقيل، قوطي تاع بير حامي هكا وانت تشهد سكران كي الحمار. ايوا ربي راه بالينا، ربي ما راهش بالك، انت راك بالي روحك، انت راك بالي روحك. ايا من بعد تروحوا عند شارلومونتي صباح، لا فتنة لا والو، لا زين لا والو والو، لا موسيقى لا والو، لا كلمات لا والو. ايه تروح كي الحمار تبرح ب 100 مليون و 150 مليون وتصور في روحك شوفوني راني نخسر في دراهمي. غدوه كي دوك عند ربي تقول له؟ تقول له صباح فتنتني؟ ما كاش، ما تجيش، ما تركبش. تقول له شارلومونتي ما تجيش. صباح شارلومونتي تخسر لي 50 مليون 100 مليون، ايا وتصور فيها كي الحمار يشوفوني. الحرام وما تعرفوش ديروا.